خويا إقليم تارودانت جماعة تيسراس إيتوغلت 1 دوار إسلي، 2 دوار مضيط، 3 دوار إغيل. هادو هما 3 الدوار اللي كاينين الفوق. كاينين هادوك التحتانيين قلت لك هادوك اللي حبسوا لينا هذاك الكاميون اللي جاب لنا المعاونة، هادوك اللي حبسوا لينا الدوار اللي كاين تحت منا، هما ما عندهم حتى شي ضرر وحتى شي واحد ما متوفي تما، هما اللي حبسوا لينا مول الكاميون قالوا لي لا راه ما كاين، يعني ما عندهم حتى شي اضرار، حتى واحد ما مات ليهم، حتى واحد زعما ما بيهم والو. حبسوا لينا الكاميون الفوق لتحت، ما بغاوش يخليوه باش يدوز عندنايا. هذيك هي الحالة ديالنا دابا حنايا في هاد الكارثة اللي وقعت لينا، الله يسمح لينا يا ربي. ايوا يا خويا الله يسهل عليك، عاوني غير بال partage، تبارطاجي ليا داكشي، تلوحوا ليا في التيك توك، لعل وعسى شي واحد اللي في قلبه الرحمة يا ربي تسهل عليه.